ابتدائي ان شاء الله النهارده هنحل مراجعه رياضه على الوحده الاولى. تمام. السؤال الاول بيقول لي اختر الاجابه الصحيحه مما بين القوسين. رقم 1 310. عشان نحل السؤال ده لازم نفصصه مع بعض. 10 دي قدامها صفر ولا صفرين؟ صفر. يبقى هننزل 300 زي ما هي ونحط الصفر، يبقى عندي كام؟ 3000. يبقى الاجابه الصحيحه ايه؟ 3000. هو مديني خيارات 300 ولا 30 ولا 3 ولا 3000. طب تعالى نجرب هنا. احنا ليه اخترنا ال 3000؟ ادي ال 300 اهي، تمام، وادي ال 10 ديت بصفر والعلامه بعد 3 ارقام، يبقى 3 ايه؟ 3000. اوكي. طيب هنا ال 50 100 بتساوي 500 ولا 5000 ولا 50000؟ طب تعالى نحللها مع بعض. يلا يا احمد. 5000. طب تعالى نشوفها. ادي ال 50 اهي وال100 بكام؟ بصفرين، يبقى كده 5000 زي ما قال احمد. برافو عليك يا احمد. هنا ايه العلامه بعد 3 ارقام. تمام. طيب بيقول لي رقم 3 قيمه الرقم 6 في العدد 63450. قيمه الرقم يعني اشوف قدامه صفار قد ايه ولا اشوف بيته ساكن فين؟ الرقم اشوف قدامه كام ستة. برافو عليك. انا انزل الستة زي ما هي واعد قدامها رقم 2 3 4، يبقى قدامها 4 ايه؟ 60000. يبقى الاجابه كام يا مونيكا؟ 60000. برافو عليك يا مونيكا. طيب رقم 4 بيقول لي 350 بتساوي 35 ايه؟ طب ال 35 قدامنا 35 قدامها صفر الناحيه الثانيه، الصفر ده يعني ايه؟ 10 ولا 100 ولا 1000؟ 10. يبقى ال 350 بتساوي 35 100 ولا 10 ولا 1000 ولا غير ذلك؟ 10. برافو يا لافي. طيب رقم 5 بيقول لي 10 امثال العدد 125. 10 امثاله يعني الرقم ده مضروب في ايه؟ في 10. تمام؟ يعني هنزل الرقم زي ما هو ونحط قدامه ايه؟ برافو يا مونيكا. فين الرقم زي ما هو اهو 125 وقدامه الصفر، يبقى 1250. تمام. 7 بيقول لي قيمة الرقم 7 في العدد ده. العدد ده بيساوي كام؟ 72 مليون 852 ألف. 72,000. قيمة الرقم 7 ده بيساوي ايه؟ ركزوا معايا. 700 ألف ولا 70 ألف ولا 7 مليون؟ 700000. 700 ولا غير ذلك؟ مليون. 7 مليون. اولا غير ذلك. غير ايه؟ ليه بقى؟ عشان هنا السبعة هنا ايه؟ عشرات الملايين. عشرات ايه؟ الملايين. طب هنا احد الوف، وهنا وحدات، قصدي وحدات الوف، وهنا وحدات الوف، وهنا وحدات الوف، واحد هنا احد ايه؟ الملايين. لكن ده عشرات الملايين، يعني قيمة السبعة هنا 70 مليون. 70 ايه؟ مليون. 70 مليون موجودة هنا؟ لا، يبقى نقول له غير ذلك. غير ايه؟ فهمت يا بابا؟ طيب رقم 7 بيقول لي المليون هو اصغر عدد مكون من كام رقم؟ 6 ولا 8 ولا 9 ولا 7؟ 6. غلط يا أحمد. برافو يا لاف. من 7 ايه؟ ارقام. مش هو رقم قدامه 6 ارقام؟ أيوة. يبقى 7 ايه؟ 7 ارقام. طيب هنا بيقول لي اكبر عدد مكون من 6 ارقام هو. طالما بيقول لي اكبر عدد يبقى ألعب على التسعات. نلعب على التسعات. نلعب على ايه؟ التسعات. لحظه واحده. 988750 لا. ولا 999999 ولا 987654؟ 999999. برافو يا احمد. برافو. طيب واحد بس اللي اتكلم. ماشي. 9 بيقول لي الرقم الموجود في خانة أحد الملايين في العدد 14 مليون 530 ألف 917. اللي موجود في أحد المليون 4. برافو يا أحمد. 4 ولا 1 ولا 3 ولا 5؟ 4. 4. تمام. طيب 10 بيقول لي أصغر عدد مكون من 7 أرقام هو 100000 102000 999999 ولا مليون؟ طالما اصغر يبقى نلعب على اللي فوق. مين بقى المكون 7 ارقام؟ واحده تجاوب يا اهو. يبقى ده المليون. ده ايه؟ مليون. طيب 11 بيقول لي 870 بيساوي 87. 10 ولا 100 ولا 1000 ولا مليون؟ 10. برافو عليكم. طيب 610 بتساوي 60 ولا 6000 ولا 60000 ولا 600؟ 6000. برافو عليكم. 6000. 13 بيقول لي 10 امثال ال 100000 بتساوي كام؟ عشان احل الرقم دوت، عشان احل السؤال دوت هكتب 100000 واحط قدامها ايه؟ صفر. طب ال 100000 قدامها 5 ارقام، لما ازود قدامها صفر هتبقى مليون. هتبقى ايه؟ يبقى كده 10 مليون. فين المليون؟
10 مليون. لا مش 10 مليون. اهو مليون. هتبقى مليون. تمام. 14 بيقول لي إذا كانت القيمة المكانية للرقم 8، يعني 8 ساكنة في أحد الملايين، ساكنة فين؟ أحد الملايين. فإن قيمته يعني قيمة 8 دي هتساوي كام؟ 8 مليون. 8 مليون. برافو يا أحمد. هتساوي 8 إيه؟ مليون. فاهمين حاجة؟ فاهمين. ال8 دي بيتها في أحد المليون، يبقى قيمتها 8 مليون. طب افرض كانت موجودة في عشرات الملايين، هيبقى قيمتها 80 مليون. افرض كانت موجودة في خانة مئات الملايين، يبقى قيمتها 800 مليون. تمام كده؟ طب نيجي للسؤال اللي بعد كده. 15 بيقول لي الصيغة القياسية التي تعبر عن الصيغة العددية 1 مليار و235 مليون و127، هل هي مليون و235 ألف، ولا مليار و235 مليون و127، ولا مليون و235 ألف و127؟ طب تعالى نشوفهم كده مع بعض. الأولاني هنا أكبر حاجة عندي المليار. أكبر حاجة عندي إيه؟ مليار. طب دي ما فيهاش مليار نستبعدها، ودي ما فيهاش مليار نستبعدها. طب تعالى نطبق دي كده نشوفها تنطبق على العدد اللي مديهولي ولا لا. ادي مليار. تمام. 235 مليون. تمام. الالوف مش موجوده، حطينا مكانها اصفار. تمام. ال 127,000 اهي، يبقى الاجابه هنا ايه اللي في النص. تمام كده يا لافي؟ طيب بعد كده السؤال بعد كده 16 في هنا 9 مليون زائد 6000 زائد 50 زائد 6. طيب احنا عايزين نجمعهم. نجمعهم. هنا اكبر حاجه ايه؟ 9 مليون. هنا ده في ملايين؟ لا، يبقى ده هنستبعده. ده ايه؟ هنستبعده. وده ما فيهوش ملايين، وحدات الوف، يبقى ده كمان هنستبعده. تمام. طيب وده ما فيهوش ايه؟ ملايين، هنستبعده. ادي 9 مليون اهي، 9 مليون وكام؟ 6000. ادي 6000 وادي 50 وادي 6 56، يبقى ادي الرقم ايه بتاعنا؟ 9 مليون و6000 و56. تمام كده؟ تمام. فاهمين ولا نعيد تاني؟ لا فاهمين. اوكي. 17 بيقول لي العدد 200 زائد 7000 زائد 40000، ده مكتوب بالصيغه الايه؟ القياسيه. مش نقرا السؤال. القياسيه الممتده اللفظيه لا شيء. ممتده. برافو عليك. واحد بس اللي جاوب. اوكي. 18 بيقول لي العدد 11 مليون و185,314 يكتب بالصيغه القياسيه ازاي؟ تعال نشوف بقى. هنا 11 مليون ماشي. طب الالوف هنا كام؟ 185. هنا الالوف كام؟ 315. يبقى ده مش هينفع. ده ايه؟ تعال نشوف التاني. ده 11 مليون 185,000 و314، يبقى تمام. ادي 11 مليون وادي 185,000 وادي 314، يبقى هو ده الاجابه الايه الصحيحه. تمام ماشي. تيجي نشوف رقم 19 بيقول لي هنا 7 وهنا 80 وهنا ايه 500. تمام. زائد نقط زائد 300,000 بيديني ايه كده؟ 312,587. السبعة اهو احاد، وادي ال8 في العشرات يبقى 80، وادي ال5 في المئات ب500، وادي التلاتة قيمتها 300,000، يبقى ناقص لي مين؟ ال 12,000. 12 ايه؟ يبقى هكتب كده 12 وجنبها 3 ايه؟ اصفار. 12 وجنبها ايه؟ اصفار. برافو عليك يا احمد. 19 قصدي سؤال رقم 20. احنا في 20 صح؟ ايوه. طيب 20 بيقول لي 5 ملايين و5000. 5 ملايين وخمس ايه؟ تلاف. احنا في 19. لا ما 19 خدناها 12,000 اهي. 20. ماشي تمام. 20 بيقول لي 5 ملايين و5000. طب تعالى نشوف. هنا 5 ملايين و500. هنا 5 ملايين ودي 5005. 5000 وايه؟ دي 5 ملايين و500,000. 5 ملايين و500 ايه؟ دي بقى 5 ملايين و5000. 5 ملايين و5 ايه؟ يبقى الاجابه الصحيحه ايه؟ 5000. 5 مليون و5000. 5 مليون وايه؟ 5000. تمام. طيب
21 بيقول لي الألف هو أصغر عدد مكون من كام رقم؟ 3. من 3 ولا 6 ولا 4 ولا 5؟ 3. من 3. طب الألف اهو 3 أصفار وقدامها ايه؟ 4 أصفار. 1 وقدامه 3 أصفار، يبقى كده 4 ايه؟ أصفار. 4 مش 4 أصفار، 4 أرقام. 4 ايه؟ 4 أرقام. مش الألف 1 وقدامه 3 أصفار، يبقى 4 أرقام، يبقى 4 ايه؟ طيب 22 بيقول لي إذا كان من شاهد إحدى مباريات كأس العالم في كرة القدم 76,385 مشجعا، فإن القيمة المكانية للرقم 7 في هذا العدد. المكانية يعني أشوف 7 ساكنة فين. طب تعال نعد كده ونشوف. بيقول لي مئات ولا أحد الألوف ولا أحد الألوف ولا مئات الألوف ولا ملايين. تعال نعد كده ونشوف. عد معايا يا لافي. ها، أحاد، عشرات، مئات، ألوف. يبقى ساكنة فين؟ أحد الألوف. برافو عليكي يا مونيك. أحد الإيه؟ الألوف. طيب 23 بيقول لي تقريب العدد 9000، قصدي تقريب العدد 8670. هنا قربناه، لما قربناه ل 9000. كده قربناه لأقرب كام؟ قلب 10 ولا 1000 ولا 100 ولا 10000؟ طب تعال نشوف هو مين اللي زاد؟ اللي زادت التمانية. طب تعال نشوف كده. أحاد، عشرات، مئات، هنا كده إيه؟ ها، 1000، يبقى الأقرب 1000. برافو يا مونيكا. طيب 24 بيقول لي حاطط لي هنا رقمين وعايز بينهم مقارنة. هنا 940,668 وهنا 940,669. هما الأرقام هنا 6 أرقام وهنا 6 أرقام. هنا 940 وهنا 940. طب ال 940 هنا معاها 6 وهنا معاها 6. طب هنا معاها 6 كمان وهنا معاها 6 كمان. هنا معاها 9 وهنا معاها 8. يبقى بق السمكة هيروح ايه؟ ناحية ايه؟ التسعة. تمام كده؟ يبقى الإجابة الصحيحة هي ايه؟ 9. العلامة دي، علامة الأكبر منه. تمام؟ طيب 25 بيقول لي تقريب العدد 5392 لأقرب 100. الأقرب 100، يبقى أجي عند ال 100 وأحط إيه؟ شرطة. أشوف بقى. نشوف التسعة. طب نشوف نقول له بيقول لي 6000 ولا 5300 ولا 5400 ولا 5000. طب تعالوا نشوف. هنا الثلاثة بخيلة ولا كريمة؟ بخيلة. هو عايزه الأقرب 100. عايزه الأقرب 100 أسفل. الأقرب 100 يبقى أشوف التسعة كريمة ولا بخيلة؟ كريمة. يبقى 3 دي هتبقى إيه؟ 4. وقدامها رقمين يعني أحط إيه؟ 500. صفرين. والخمسة هنا 5400. 5000 وإيه؟ 400. يبقى الإجابة هنا الصحيحة. تمام؟ طيب 26 بيقول لي 26 بيقول لي 423,012. عشان لازم اعمل المقارنه لازم احول الصيغه اللفظيه دي للصيغه الايه؟ القياسيه. طب هنا 423,000 يبقى اكتبها كده 423,000. ادي 423 ايه؟ 1000 ماشي. و12 وادي ايه؟ و12. هنا ها 132,000. 132,000. طب هي 423,000 يبقى مين الأكبر؟ 123,000 ولا 423. يبقى بق السمكة هيروح إيه؟ كده. يبقى هختار دي. طيب 28 قصدي 27 بيقول لي تقريب العدد 6500 لأقرب 1000. الأقرب إيه؟ 1000. طيب هي 6000 ولا 7000 ولا 700 ولا غير ذلك؟ اجي عند الاقرب 1000، اجي عند الالوف هنا اللي هي الستة واحط عليها علامه واشوف بقى قدامها كام رقم. قدامها 3 ارقام، يبقى احط 3 اصفار. الخمسه كريمه ولا بخيله؟ كريمة. يبقى الستة هتزيد 1 يبقى 7 ايه؟ 1000. تمام كده فهمتوا؟ تمام. طيب بيقول لي 28 بيقول لي 7,500,200. لما اقربها لاقرب مليون اجي احط خط تحت الملايين اللي هي الايه؟ السبعه. اشوف الخمسه كريمه ولا بخيله؟ كريمة. يبقى هتزودها ولا تنقصها؟ يبقى السبعه هتبقى 8. 8 مليون. والباقي كله اقلبه صفار يبقى 8 ايه؟ 8 ملايين. يبقى الاجابه 8 ايه؟ طيب بيقول لي هنا 7,850. ها قربناها ل 8,000 يبقى كده قربناها لأقرب كام؟ 1000. برافو عليك يا أقرب إيه؟ 1000. رقم 30 بيقول لي هنحط مقارنة يعني أكبر وأصغر أو يساوي. هنا 1 مليار وهنا 6,459,209. طبعا من غير ما نشتغل ولا نحول المليار للصيغة القياسية، طبعا المليار أكبر من المليون فبق السمكة إيه؟ هيروح اليمين. تمام؟ تمام. طيب يبقى هنختار ايه؟ هنختار اول علامه. هنختار اول ايه؟ علامة. طيب 31 بيقول لي
هنا جايب لي 1000، دي صيغه ممتده ولا تحليليه؟ ممتدة. وهنا 40 وهنا 7. بيقول لي جمعهم، يعني اكتبهم لي بالصيغه القياسيه. عندي 1000 وعندي 40 و7، يبقى 1047. 1000 ايه؟ 1000 7 و40. 1007 وايه؟ 1047. تمام. طيب السؤال اللي بعد كده بيقول لي حط بق السمكه. عشان نحط بق السمكه لازم اعد كل عدد من دول في كام رقم. 3 و3 6، وهنا 3 و3 6، يبقى ابدا من الشمال. هنا 1 وهنا 1، هنا 2 وهنا 2، هنا 3 وهنا 3. ايه ده؟ طب هنا 6 وهنا 6. طب هنا 6 وهنا 5، يبقى هنا بق السمكه هيروح ناحيه الايه؟ الرقم اللي ناحيه ايه؟ الشمال ده. تمام. طيب رقم 32 بيقول لي الرقم الموجود في مئات الالوف في العدد 7,003,655 هو ايه؟ يلا مئات الالوف. مئات الالوف. طب تيجي نعد. نعد. طيب نشوف مونيكا صح ولا غلط. هل هو الثلاثة ولا الصفر ولا السبعة ولا الخمسة؟ ادي هنا احاد، عشرات، مئات، وادي احاد الايه؟ الالوف، عشرات الالوف، مئات الالوف. برافو عليك يا مونيكا، هو فعلا ايه؟ مئات الالوف هو ايه؟ الصفر. طيب السؤال الثاني بيقول له اكمل. بيقول لي ايه؟ 55,814,685، وهو عمل لك البيوت وبيقول لي حط كل بيت ساكن فيه كام. واحنا مش عارفين ان كل بيت ساكن فيه 3 اوض، والاوضه الغايبه بنحط مكانها 0. وافرض البيت غايب كله بحط 3 زيروهات. طيب مليون، كم مليون عندي؟ 55 مليون. اجي عند بيت المليون كده واكتب كام؟ 55 مليون. طيب وكم ألف؟ 814. 800 وايه؟ والوحدات فيها كام؟ 685. اجي هنا واكتب 600 ايه؟ 85. اوكي. طيب نيجي للي بعد. هنا 22 مليون و33 ألف و450، يبقى الملايين كام يا أحمد؟ 22 مليون والألوف 33 ألف والوحدات 405. برافو 450. اوكي. طيب نيجي للي بعد. وحدات، ألوف، ملايين، مليار. 2 مليار و3 مليون و244 ألف و234. يبقى كم مليار يا أحمد؟ 2. وكم مليون؟ 3. برافو يا لافاني، 3. وكم ألف؟ 244. برافو عليكم، 244. والوحدات كام؟ 234. برافو يا لافاني، 234. تمام. طب بيقول لي اصغر عدد مكون من 7 ارقام هو ايه؟ أصغر اصغر عدد مكون من 7 ارقام. 7 أرقام. المليون. برافو يا لافا، المليون. طيب اللي بعده رقم 5 بيقول لي اصغر عدد مكون من الارقام 6 و0 و5 و1 و8. واحد الأول. واحد الاول. بعد كده الزيرو. برافو يا احمد. بعد كده الخمسة. برافو. بعد كده الستة. تمام. كده 8. يبقى نعد 3 كده ونحط الايه؟ 10,500. يبقى 10,568. 10,508 وايه؟ 60. طيب بيقول لي هنا الرقم ده وحدات ألوف وحدات ألوف ملايين 736 مليون و104,592. بيقول لي القيمة المكانية للرقم ايه؟ 7. مكانية يعني ايه؟ ساكن فين؟ ساكن ايه؟ فين. برافو عليك. يبقى مئات الملايين. مئات ايه؟ بيقول لي اكمل 10 امثال المليون. 10 امثال ايه؟ مليون. يبقى هكتب مليون وازود قدامه ايه؟ صفر. يبقى ماشي. يبقى بدل ما هم 6 ارقام يبقوا ايه؟ اكتب 7 ايه؟ أرقام. يبقى دي 1 2 3. 1 2 3 وادي الصفر اللي زودناه والواحد بتاعنا يبقى 10 مليون. يبقى 10 اضعاف المليون 10 ايه؟ مليون. 10 مليون. طيب 8 بيقول لي العدد نقط بيساوي 10 امثال العدد 3070. يبقى اكتب 3070 ماشي، واحط الايه؟ الزيرو. يبقى كده
30,000 وايه و700. 30,000 وايه 30,000. 700. هقولها لكم مرة تاني. هو عايز 10 أمثال العدد 3070، يبقى 10 يعني هزود صفر. هزود ايه؟ صفر. يبقى اجي اكتب الرقم زي ما هو واحط قدامه ايه؟ صفر واحد. اديني كتبت الرقم زي ما هو وجيت حاطه صفر قدامه وبعد 3 ارقام عشان احط السور. يبقى عندي 30 ايه؟ 1700. 30,000 وايه؟ 700. طيب هنا بيقول لي 864,000. الألف دي يعني 3 اصفار. الألف دي يعني ايه؟ 3 أصفار. خرج 10. خرج ايه؟ يبقى نيجي هنا ال3 اصفار دي نشيل منهم صفر. هيتبقى معايا كام؟ 864. 800 ايه؟ وكمان هنا في ايه؟ صفرين. ونعد كده 1 2 3 ونحط السور بتاعنا. يبقى 86,410. يبقى 86,400 ايه؟ 10. حد مش فاهم؟ لا. طيب هنا بيقول لي 10 أمثال 10,000. ها 10 أمثال عشرات الألوف. طب ازاي أكتب عشرات الألوف اللي هو ايه؟ 10 ها اهي. في 3 أصفار. واحط الصفر بتاعنا. يبقى 100,000. يبقى هنا هنحوش كده السور بتاعنا. ها 1 2 3 ونحط السور يبقى 100,000. يبقى ايه؟ 100,000. برافو عليك يا أحمد. هنا 60,000. الألف بكام صفر؟ 3. يبقى نحط 60 وننزل ال3 اصفار بتوع الألف. يبقى نعمل 60 فصل. ايه؟ يبقى 60 ايه؟ 1000. طيب الرقم 7 في المئات يبقى قيمته كام؟ 700. برافو عشان قدامه ايه؟ أحد وعشرات. طيب 510 العشرة بصفر. تمام. هو خرج 3 اصفار. خرج كام؟ 3 أصفار. طب تعالى نحوش ال3 اصفار اللي خرجهم. ادي 2 وادي 1 كام؟ يتبقى كام؟ 5. يتبقى كام؟ 5. فهمتوا كده؟ تمام. نقولها مرة تاني. ادي عندي صفرين وادي صفر بتاعت العشرة. خرج التلاتة. الألف 3 اصفار. يبقى نشطب على 10 ونشطب على الصفرين. بقى لنا الكام؟ 5,000. طب الرقم 9 في خانة نقط بيساوي 90,000. الرقم ده يبقى في خانة ايه عشان بيساوي 90,000؟ عشرات. برافو يا لافانيا. في خانة عشرات الألوف. عشرات. طيب 15 بيقول لك قيمة الرقم 2 في خانة مئات الملايين. مئات الملايين هيساوي ايه؟ 200 مليون. 200 مليون. برافو يا احمد. 200 مليون. تمام. طيب بيقول لي 16 قيمة الرقم 7. هنا قيمة الرقم 7 اروح كاتباه زي ما هو واقلب كل اللي قدامه ايه؟ اصفار. قدامه كام صفر؟ 700,000. قدامه كام صفر؟ 5. يبقى كده 700,000. كده هنعد 3 ونحط السور يبقى 700 ايه؟ 1000. برافو يا لافانيا انت واحد. العدد 25 مليون. مليون ب6 اصفار. مليون بكام صفر؟ أصفار. ادي 6 اصفار. خرج منهم كام؟ وشطبت نشطب الثلاثة. فقع عندي كام؟ 25 و3 ايه؟ يبقى 25,000. 25,000. طيب بيقول الصيغة القياسية للعدد 450. وهنا مديني 126,000 وهنا 70 مليون. 70 ايه؟ مليون. اعلى حاجة عندي ايه؟ 70 مليون. قفلت السور بتاعها. والالوف كام؟ 126. والوحدات كام؟ 450. يبقى ده الرقم بتاعنا ولا لا؟ الرقم بتاعنا. يبقى دي كام؟ 70 مليون 126,450. تمام كده؟ تمام. حد مش فاهم؟ لا فاهم. طب ماشي. 19 الصيغة التحليلية للعدد 409. 409 وايه؟ 9. طب نيجي نكتب 409 كده وبعدين نحللها. ادي 400 وايه؟ 9 هتساوي الأربعة قدامها كام صفر؟ صفرين. يبقى اضرب في كام؟ في 100. في 100. ماشي. اما زائد. التسعة تتضرب في 1. زائد الصفر 409 دي صفر. الصفر ملوش قيمة. ماشي؟ تمام. ماشي. نيجي للتسعة اهي. تضربها في 1. 9 في كام؟ في 1. بس كده. تمام. تمام. طب بيقول لي هنا الصيغه الممتده ل 892. نكتب 8 الاتنين. اهي قدامها رقمين يعني صفرين يبقى ب 800. بعد كده والتسعه اهي قدامها صفر. صفر يبقى ب 90. والاثنين من غير صفر. ما قدامهاش صفار. تمام. بيقول لي اكبر عدد مكون من 6 ارقام يبقى نضرب نلعب على التسعه. يبقى نكتب 9 ستات. 9 ايه؟ تسعات. 9 ايه؟ 9. اهي 9 قصدي 6 تسعات. 999. 6 تسعات. بيقول لي اكبر عدد مكون من 6 ارقام يبقى نلعب على التسعه. بيقول لي 6 ارقام يبقى 6 تسعات. يبقى 6 ايه؟ 6 كام؟ 9. تمام. 22 بيقول لي 25,000 ومخرج ايه؟ بتساوي نقط 100. ال100 احنا متفقين ال100 بصفرين. يبقى هناخد صفرين من هنا اللي احنا خرجناهم ب100. يبقى فاضل لي كام؟ 520. اكتب 500 وايه؟
وعشرين. تمام كده؟ طب 23 بيقول لي 10 أمثال العدد 500. يبقى أجي كده ال 500 وأحط قدامها صفر، يبقى يبقى كده 5000. برافو عليك. طيب 24 بيقول لي تقريب العدد 198,000 لأقرب 100,000. الأقرب إيه؟ 100000. فين ال 100,000؟ أحط خط تحت ال 100,000 وأشوف التاسعة كريمة ولا بخيلة؟ كريمة. كريمة. يبقى هتخلي الواحد دي إيه؟ اتنين. وأقلب العدد ده كله إيه؟ صفار. طب عنده كام صفر؟ 5. أهم 3 و2 5، يبقى أحط 5 أصفار. يبقى كده نعد بقى كده، نعد بقى عشان نحط العلامة. 200,000. ادي 1 2 3 حط العلامة. 200,000. يبقى كده 200 ايه؟ ألف. 1000. تمام. طيب بيقول لي 25 تقريب العدد 5999 لأقرب 10. لأقرب ايه؟ 10. ادي نحط العشرات، نحط تحتيها خط. التسعة كريمة ولا بخيلة؟ كريمة. كريمة. أول حاجة نحط مكان التسعة صفر. التسعة التانية دي هتزودها 1 بقت 10، أحط صفر. والواحد هيبقى ايه؟ على التسعة التانية، يبقى بقت كام؟ 6000. 10. يبقى هنا ايه؟ هنحط الخمسة الواحد اللي يبقى زادت. 6 ايه؟ 3000. يبقى 6 ايه؟ 3000. لا مش الخمسة اللي زادت، التسعة اللي زادت. بس ما ينفعش احط 10 مع بعضها، لازم احط صفر واطلع بالواحد على الرقم ايه؟ اللي بعده. تمام؟ 27 العدد 5672 لأقرب 100. الأقرب ايه؟ 100. اجي هنا تحت الميات اللي هي الستة وبص على السبعة. كريمة ولا بخيلة؟ كريمة. كريمة. يبقى هتزودها ولا تنقصها ولا تخليها زي ما هي؟ زودها. تزودها 1. يبقى طب قدامها كام رقم؟ رقمين، يبقى احط صفرين. احط ايه؟ صفرين. والسبعة تديها 1 بقت هي كمان الستة بقت ايه؟ 7. واللي قبل الستة هنا اللي بعد الستة ينزل زي ما هو. يبقى كده كام؟ 5700. 5000 وايه؟ 700. طيب 28 بيقول لي العدد 7384 لأقرب 10. اجي تحت العشرات كده واحط ايه؟ خط قدامها ايه؟ رقم. يبقى احط صفر. احط ايه؟ صفر. الأربعة كريمة ولا بخيلة؟ بخيلة. يبقى مش هتعمل لها حاجة، هتفضل زي ما هي التمانية. والأرقام اللي بعديها التلاتة والسبعة ننزلهم زي ما هم، والعلامة بعد ايه؟ بعد رقم، بعد 3 أرقام. يبقى 7380. 7300 وايه؟ طب بيقول لي هنا العدد 3 ملايين. 3 ايه؟ و3000 و3 بالصيغة القياسية. طب تعالى نشوف كده. ادي 3 ملايين وقفلنا البيت بتاعها بالسور. الالافات فيها 3، يعني المئات الالوف مش موجوده وعشرات الالوف مش موجوده، والاحاد اللي هي فيها الايه؟ الثلاثه. طب صيغه الوحدات فيها برضو 3، يعني ايه؟ المئات مش موجوده والعشرات مش موجوده والاحاد موجوده ايه؟ 3. يبقى 3 مليون و3000 و3. تمام. نيجي للعدد اللي بعد كده، الرقم اللي بعد كده 30. كل اكبر عدد يمكن تكوينه من الارقام ديت، اللي هي 3 و5 و0 و2. ايه اكبر عدد ممكن اكونه؟ 5. بعد كده التلاتة. بعد كده ايه؟ 2. بعد كده الزيرو. بعد 3 ارقام واحط الايه؟ 5320. برافو عليكم. 31 بيقول لي الرقم الموجود في مئات الالوف. الرقم الموجود فين؟ الألوف. في العدد 3 مليون 910 و472. مين الموجود في مئات الالوف؟ العدد كام؟ 9. العدد ايه؟ 9. يبقى اجي اكتب له هنا ايه؟ 9. 32 بيقول لي العدد 90,000 زائد 4000 زائد 300. عايزين نكتبه بالصيغه الايه؟ بالصيغه القياسيه. يبقى اقول له ايه؟ ادي 90,000. يبقى كده 90,000 وهنا 4000 يبقى 94 ايه؟ 1000. 94 ايه؟ وكام؟ و300. خلاص؟ يبقى 94,000 وايه؟ و300. تمام؟ طيب هنا بيقول لي كاتب رقم اهو، عدد، قصدي كاتب عدد اهو 47 زائد ايه؟ 1000، وعايزني اكتبهم له بالصيغه الايه؟ القياسيه. يبقى هنا 1000 وكام؟ 1000 وكام؟ و47. 1007 وايه؟ مش ادي 1000 وادي 40 وادي 7، يبقى 1047. 1007 وايه؟ طب 34 بيقول لي المليار هو اصغر عدد مكون من كام رقم؟ المليار اصغر عدد مكون من كام؟ 10 ارقام. 10 ايه؟ طيب 35 بيقول لي اكبر عدد مكون من 7 ارقام هو ايه؟
اكبر عدد مكون من 7 ارقام. اكبر عدد مكون 7 ارقام. اكبر عدد، معلش مليون. لا غلط، احنا قلنا التسعة. يبقى كام 9؟ 7 تسعات. 7 ايه؟ ساعات. ادي 3 ودي 3 ودي ايه؟ 3. يبقى 9 مليون 999 ألف. 999. برافو يا احمد. فهنا بيقول لي رتب تنازلي. رتب ايه؟ تنازلي. عشان ارتبهم لازم اعد الارقام. ماشي، تنازلي يعني من الكبير للصغير. اعد الارقام. هنا 5 وهنا 5 وهنا 5 وهنا كمان ايه؟ لا ده بص هنا 4. دي كده ايه؟ اصغر حاجه فيهم. طب تعالى نبص هنا للكبار. هنا 36000 وهنا 63000 وهنا 36000. مين الصغير؟ 36. طب هنا معاها 4 وهنا 3. يبقى دي احنا بندور على الكبير ولا الصغير؟ كبير. يبقى دي. يبقى الكبير يبقى 63000 201 وايه؟ و50. يبقى دي رقم 1. دي رقم ايه؟ 1. خلاص. نيجي بعد كده، مين الكبير بعد كده؟ دي 36000 ودي 36000. دي معاها 4. دي الكبير. يبقى دي اللي معاها 4. دي رقم 2. خلاص. يبقى هنا دول احنا قلنا دول كام؟ 4 ارقام ودول 5 ارقام. يبقى دي الايه؟ الكبير. يبقى دي اصغر ايه؟ 1. يبقى احنا كده رتبنا من الكبير لايه؟ للصغير، عشان ده تنازلي. وانت نازله السلم بتبداي من الكبير تنزلي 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 لغايه اصغر ايه؟ سلمه. تمام. بيقول لي رتب تصاعدي. عشان ارتب لازم اعملهم كلهم بالصيغه الايه؟ القياسيه. يعني هنا 900000 ادي 900 وادي 3 اصفار يبقى 900000 وادي 9 ملايين اهي 3 اصفار وادي 3 اصفار. ماشي. وهنا 5 ملايين ادي 5 وقدامها 6 اصفار. تمام. وادي 700000 ادي 700 وقدامها 3 ايه؟ اصفار. كده اعرف ارتب ولا ما اعرفش؟ ودي معموله جاهزه. طيب عندي هنا اصغر حاجه هنا الالوف. تمام. طيب هنا عندي 550000 وهنا عندي 900000 وعندي 700000. يا ترى مين اصغر واحده؟ اصغر واحده اللي هي ايه؟ اصغر واحده 550000 و203 وايه؟ و20. يبقى اجي كده عامله السهم بتاعي كده اهو واقول له كام؟ 550000 و223. خلاص. واعمل فاصله واقول اللي بعده. مين بقى الصغير بعد كده؟ خدتها احط عليها علامه. عندي 900000 وعندي 700000. 700000. يبقى 700 ايه؟ ما اكتبش بقى اللي انا عاملاها بالقياسيه، لا اكتب الصيغه اللي هو ايه؟ كاتبها. يبقى اقول له كده 700000. تمام. واقفل السور. 900000. بعدين في ايه كده بعد؟ 900000. برافو عليك يا احمد. بعد كده 900 ايه؟ بعد كده 5 ملايين. 900000. بعد كده اكبر حاجه ايه؟ لا اصغر حاجه بعديها 5 ملايين. 5 ايه؟ ملايين. بعديها ايه؟ اكبر حاجه ايه بقى الفاضله؟ 9 ملايين. 9 ايه؟ ملايين. تمام كده؟ تمام. طيب بيقول لي حلل. مستخدم الصيغه التحليليه. اول حاجه الواحد احلله. اضربه في واحد. اضربه في ايه؟ الواحد قدامه كام رقم؟ 5 اصفار عشان قدامه 5 ارقام. يبقى 100000. تمام. واقفل ايه؟ لا اقفل القوس بتاعي واعمل زائد وافتح القوس التاني. ادي 5 مضروبه في 1 وقدامها كام صفر؟ مضروبه في 10000. 10000. برافو يا احمد. 10000. واقفل السور بتاعي واقول زائد. مين اللي عليها الدور؟ الاربعه. الاربعه مضروبه في 1 وقدامه 3 ايه؟ اصفار. بعدين اقول زائد. اقول ايه؟ زائد. مين عليها الدور؟ 6 مضروبه في 1 وقدامه صفرين. برافو. زائد. الاثنين مضروبه في 1 وقدامه صفر. زائد. السبعه مضروبه في 1. مضروبه في 1. تمام كده؟ تمام. طب هنا هنحلل الرقم الثاني ده اللي هو 1,632,000. ادي الواحد ايه؟ مضروب في كام؟ في مليون. في مليون. تمام. برافو عليك يا احمد. واقفل السور. زائد. اقفل قصدي القوس. الستة يعني الدور. مضروبة في ايه؟ في 100000. في 1 وقدامه 5 اصفار يعني 100000. تمام. اهي اقفل اللي عليه الدور. 3 مضروبة في 1 تضرب في 10000 وقدامه ايه؟ 4 اصفار يعني 10000. 10000. الصفر كمان اهو 10000. واقفل الايه؟ القوس. مين اللي عليه الدور بعد كده؟ الاثنين. ادي الاثنين مضروبة في كام؟ نفتح القوس. مضروبة في كام؟ 1000. 3 اصفار. واحد قدامه 3 اصفار يعني 1000. بس كده خلصت على كده. هنا 86,700,000.
طيب ادي التمانية اهي مضروبة في كام؟ مضروبة في واحد وقدامه كام؟ 6 صفار. لا 7. 7 صفار. ماشي، ادي 1 2 3 4 5 6 7. نيجي نعد السور، يبقى كده كام؟ 10 مليون. 10 مليون. ها نقفل بقى القوس بتاعنا، دور على الست. الدور على الست، نفتح القوس مليون مضروبة في واحد وقدامه كام؟ 6 صفار. برافو يا احمد، 6 صفار. ماشي، زائد من اللي عليها الدور؟ السبعة. السبعة اهي تضرب في 100,000. تتضرب في كام؟ في 100,000. برافو عليك، 5 اصفار اللي هي 100 ايه؟ 1000. برافو يا احمد. في حاجة تاني؟ لا خلاص. الاصفار ملهاش قيمة. قول لي قارن بين كل من الآتي باستخدام أكبر من أو أكبر أو أصغر أو يساوي. أكبر أو أصغر أو إيه؟ يساوي. أول حاجة رقم واحد بيقول لي 275,341، وهنا المقارنة التانية أو الرقم التاني بيقول لي 84,872. 8. طيب هنا نعد الارقام، نعد ايه؟ هنا 6 ارقام وهنا 5 ارقام، من غير ما نعمل مقارنه ولا اي حاجه. 279,340. هنروح ناحيه مين؟ ناحيه 275,301 وايه؟ و40. تمام. طب السؤال الثاني بيقول لي 182,327,005، وهنا 128,723,500. طب هنا واحد وهنا واحد، هنا واحد في خانة مئات المليون وهنا واحد، هي التمانية. هنا 2 وهنا 8. بقى السمكة يروح ناحية ايه؟ ناحية الرقم دوت. تمام. طيب 3 بيقول لي قارن بين 371,524 والرقم الثاني 370,452. اولا الارقام قد بعضها، هنا 6 ارقام وهنا 6 ارقام. ابص بقى من الشمال، هنا 3 وهنا 3، هنا 7 وهنا 7، دي معاها صفر ودي معاها واحد، يبقى هي دي ايه؟ الكبيره. تمام كده؟ تمام. اللي هي 371,524. تمام. طيب نيجي السؤال رقم 4. 4,600,005، وهنا بالصيغه الممتده 300,000 وهنا 60,000 وهنا 50. عشان نحل السؤال ده لازم الاثنين نكتبهم بالصيغه الايه؟ القياسيه. نكتبهم بالصيغه الايه؟ هنا 4 مليون، ادي اكتب الاربعه وقفلت البيت بتاعنا اللي هو السور بتاعنا، و600,000 ادي 600 ايه؟ 1000، والوحدات فيها 5 يعني المئات مش موجوده والعشرات مش موجوده والاحداث فيها ايه؟ 5. طب وهنا كام؟ 300,000 وكام؟ و60,000، يبقى 360,000 وكام؟ و50 وكام؟ 50 اهي و50. طب تعالوا نشوف كده مين الكبيره؟ طبعا اللي فيها الوف ولا اللي فيها ملايين؟ اللي فيها دي ملايين. رقم 2 3 4 5 6 7، ودول 1 2 3 4 5 6. يبقى السبع ارقام الاكبر ولا الست ارقام؟ يبقى بق السمكه هيروح ناحيه الاربعه ايه؟ ملايين. تمام. اعيد تاني. بص يا بابا، هنا عشان نحل سؤال زي كده لكن لازم الاثنين نعملهم بالصيغه القياسيه. هنا 4 مليون، كتبت الاربعه وقفلت السور بتاعنا خلاص. الالوف فيها 600، كتبت ال 600. الوحدات فيها 5، فيها ايه؟ 5 دي احاد، يعني معنى كده ان العشرات غايبه والمئات غايبه، فاي رقم غايب بحط مكانه ايه؟ اصفار. بقى عندي 4,600,005. هنا دي بالصيغه الممتده، هنا 300,000 وهنا 60,000، يبقى 360,000 وقفلت السور بتاعي. وهنا في ايه؟ في خانه الوحدات فيها 50، يبقى معنى كده ان المئات غايبه، حطيت مكانها ايه؟ صفر. بقى عندي 360,050. تمام كده يا لافي؟ طيب السؤال اللي بعده برضه معمول بالصيغه الايه؟ في هنا 5 مليار و220 معمول بالصيغه الايه؟ اللفظيه. بالصيغه الايه؟ يبقى انا هحولها للصيغه القياسيه. ادي 5 مليار اهو وقفلت السور بتاعي. طيب قبل المليار على طول في المليون، هل يا ترى المليون موجود؟ لا. يبقى احط مكانه الثلاث ايه؟ اصفار اللي هم الثلاث قوات بتوعه. تمام. طيب قبل المليون في مين؟ موجوده الالوف؟ مش موجوده، يبقى احط واقفل الستور بتاعها. في 20 220 200 وايه؟ 20 دي خانه الوحدات اهي 220، يبقى عندي 5 مليار و200 وايه؟ طب تعالى هنا المليار كده ايه؟ 3 و3 6 9 10، وهنا 3 و3 6 و3 9 ودي 10، هنا 5 وهنا 5. هنا الملايين مش موجوده والالوف مش موجوده وهنا كذلك، هنا 220 وهنا 220، يبقى نحط هنا ايه؟ برافو عليك يا مارك. طيب السؤال الرابع بيقول له اكتب ما يجعل المقارنه صحيحه.
اكتب ما يجعل المقارنة ايه؟ يعني عندي الرقم ده 9,604,030,257. ده الكبير، عايزة رقم أصغر منه. رقم أصغر ايه؟ ممكن أشيل رقم من الأرقام دي، هيبقى أصغر منه. تمام؟ ممكن أكتبه هو وأصغر أي رقم، أصغره واحد، أصغره ايه؟ واحد، أصغره ايه؟ واحد. يبقى ممكن أكتب كده مثلا أدي 9 6 3. نيجي عند الأربعة دي أصغرها واحد مثلا، أكتبها 3 وأكتب باقي الرقم زي ما هو. تمام؟ يبقى كده المقارنة صحيحة ولا مش صحيحة؟ صحيح. بص يا دي التسعة، هنا 9، هنا 6، هنا 6، هنا 3، هنا 3. دي 4 ودي 3. يبقى السمكة كده يروح ناحية الرقم ايه؟ لا. ده. يبقى أنا ممكن أعمل الرقم المكتوب أكتبه زي ما هو، وافضل انقص اي رقم يعجبني اخليه اصغر بواحد، اصغر باتنين. فهمتوا؟ اشيل رقم، اشيل خانه، المهم ان هو الرقم اللي هحطه يبقى اصغر من الرقم اللي موجود ايه عندي. تمام. طيب نيجي للرقم ده. عشان اجي الرقم ده المفروض كبير، عايز رقم اصغر منه. عايز رقم ايه؟ عشان اجيب رقم اصغر منه ده معمول بالصيغه الممتده، لازم اخليه بالصيغه الايه؟ القياسيه. هنا 800,000 وهنا 70,000 وهنا 3000. يبقى ايه؟ يبقى هنا 873,000. 800 ايه؟ 73,000. 873,000. نقفل السور بتاعنا. وهنا في كام؟ 25. 25. ادي ال 25 اهي. تمام؟ طب اما اجيب الرقم ده عايزه اكبر من رقم تاني، اعمل ايه؟ ممكن اكتب الرقم هو وشيل خانة. ماشي. 7 3 0 2. الخمسة اللي فاضلة دي ممكن اخليها 4، ممكن اشيلها خالص. شيلها غلط. شيلتها خالص. يبقى كده ايه؟ دول كام رقم؟ 3 و3 6، ودول 3 و2 5. مين الأكبر؟ الست ايه؟ أرقام. تمام؟ هنا برضو ادي رقم معايا اهو، وعايزه المفروض عايز أكبر منه. عايز رقم ايه؟ طب ما أنا ممكن أكتبه هو. ماشي. ادي 1 2 3 اصفار اهو، وادي الخمسة. وهنا مثلا 6 2 0. السبعة دي بقى احنا عايزين هنا الكبير اخليها هنا 8، اخليها هنا ايه؟ خليها 8. يبقى عندي كده ايه؟ يبقى عندي كده وحدات، الوف، ملايين، مليار. 8 مليار 26 مليون 5000 وخمس ايه؟ 3. تمام. اكبر من مين؟ من 7 مليار 26 مليون و5000. تمام. طب هنا بيقول لي اكتب بالصيغه القياسيه كل من الاتي. دي صيغه ايه؟ تحليليه، وعايزها بالصيغه القياسيه. هنا 7 مضروبه في كام؟ مليار. مضروبه في ايه؟ 100 مليون. 100 مليون. 100 مليون. وهنا الأربعة مضروبه في ايه؟ 10 مليون. والتسعة مضروبه في 10,000، والثمانية في 10، والواحد مضروب في 1. هنا هسأل نفسي مين ما معهوش صفار؟ الواحد. اجي كاتبه 1. مين معاه 0؟ 8. مين معاه 0؟ مفيش، احط 0 واقفل السطور. مين معاه 3؟ مفيش. مين معاه 4؟ اهي 9 معاها 4 اصفار. مين معاه 5؟ مفيش، اجي حاطه الصفر. مين معاه 6؟ مفيش، اجي حاطه ايه؟ 0. مين معاه 7؟ اهي الأربعة معاها 7 اصفار، يبقى احط هنا ايه؟ الأربعة. تمام. مين معاه 8؟ اهي 7. يبقى الرقم اهو طلع عندي كام؟ 470 مليون و90 ألف وواحد وإيه؟ و80. تمام؟ طيب هنا برضو 5 مليون و578. عايزها بالصيغة القياسية. أجي كاتبة ال5 مليون وقافلة البيت بتاعها. تمام؟ طب في ألوف موجودة؟ لا. أسيبها كده؟ لا. أحط مكانها 3 إيه؟ 3 أصفار، اللي هي صفر بتاع أحد الألوف وعشرات الألوف ومئات الألوف. طيب عندي الوحدات كلها موجودة. 578. أي 508 وإيه؟ 70. طيب هنا بيقول لي 5 مليار. أجي كاتبة ال5 مليار قافلة السور. 2 مليون يعني أحد عشرات المليون مش موجودة، ومئات المليون مش إيه؟ مش موجودة. أحد المليون هو 2. في الألوف موجودة؟ لا. أجي حاطة إيه؟ 3 أصفار. طب الوحدات موجودة؟ 578. يبقى عندي كام؟ 5 مليار و2 مليون و578. طب هنا 5 مليارات. اجي كاتبه الخمس ايه؟ مليارات. وهنا 220 مليون. 220 ايه؟ مليون. تمام. ماشي. اقفل السور. في خانة بقى قبل المليون في الوف. في هنا الوف؟ مفيش الوف. اجي حاطه ايه؟
3 اصفار، اقفل السور بتاعي. و40 ادي 40 اهي، يبقى خانة الايه المئات مش موجودة، يبقى عندي 5 مليار 220 مليون و40 وايه؟ هنعمل بس باستخدام استراتيجية ايه؟ اليسار. طب تعالوا بص هنا استراتيجية اليسار، اول رقم اليسار اللي هو الستة، قدامه كام صفر؟ ها 3 اصفار عشان قدامه 3 ارقام، زائد ادي التلاتة قدامها كام صفر؟ 3 اصفار عشان كل الارقام اللي قدامها بحولها لاصفار، يبقى عندي 3 اصفار وادي 3 اصفار هنزلهم. تمام؟ وستة و3 9، يبقى ده ايه كده؟ ناتج استراتيجي، ناتج الايه؟ ناتج التقريب باستخدام استراتيجية اول رقم من ايه؟ من اليسار. تمام؟ هنا برضو عايز استراتيجية اول رقم من اليسار، من اول رقم من اليسار اللي هو الواحد، قدامه رقمين يبقى احط صفرين، زائد هنا اول رقم اليسار اللي هو الاربعة قدامها رقمين يعني احط صفرين، هنا 100 وهنا 500، يبقى كده هنا 100 قصدي وهنا 400، يبقوا كده كلهم على بعضهم كام؟ 500 دي الحل باستخدام ايه؟ استراتيجيه اول رقم من اليسار، ان انا بجيب اول رقم من ناحيه الشمال واقلب اللي قدامه كلهم اصفار، يكشي يكونوا 100 رقم اقلبهم كلهم ايه؟ اصفار. تمام؟ دي استراتيجيه التقريب ولا التقدير؟ تقريب. غلط، التقدير باستخدام اول رقم من اليسار، ان انا بجيب الرقم اللي من ناحيه الشمال واكتبه واكتب كل اللي قدامه صفار. تمام؟ وبعدين اجمعها. اوكي؟ طيب هنا بيقول لي قرب ما يلي حسب المطلوب. هنا الرقم ده عندي 61573، بيقول لي قربه لاقرب 1000. اجي هنا عند الالوف واحط خط واشوف الخمسه، الاول قدامي كام رقم؟ قدامه 3، اجي منزله ب3 ارقام. تمام؟ يبقى كده احط الايه؟ الفصل البيت بتاعها. طيب الخمسه هنا كريمه ولا بخيله؟ كريمة. يبقى الواحد هتبقى ايه؟ 2، والسته هتنزل زي ما هي بقت 62 ايه؟ 1000. طب بيقول لي الرقم الثاني 21789، بيقول لي قربها لاقرب 10000، اجي حاطه خط هنا تحت ال 10000 اللي قدامها كلهم 4 ارقام، يبقى احط 4 اصفار. تمام؟ 4 اصفار اهم. اوكي؟ الواحد هنا كريم ولا بخيل؟ ها؟ بخيل، يعني يبقى الاثنين هيجرى لها حاجه هتنزل زي ما هي، هتنزل زي ما هي بقت 20 ايه؟ 1000. طب اللي بعديها 4999، بيقول لي قربها لاقرب 10، الاقرب ايه؟ اجي تحت العشرات كده واحط خط قدامها رقم يبقى احط صفر. يا ترى التسعه كريمه ولا بخيله؟ ها؟ كريمة. يبقى هتزود واحد بقت 10. ها؟ صفر ومعايا الواحد بقت 10، بقت هنا صفر ومعايا الواحد بقت ايه؟ بقت 5000. 5000 جنيه. طيب هنا بيقول لي 2,476,845 الاقرب مليون، اجي عند المليون، فين المليون؟ اهو 2، قدامه كام صفر؟ لحظه يا احمد، قدامه كام صفر؟ 6 اصفار عشان قدامه 6 ارقام يبقى اقلب 6 ارقام، ادي 1 2 3 1 2 3. طيب الاربعه بخيله ولا كريمه؟ بخيلة. يبقى هننزل الاثنين زي ما هي، يبقى 2 ايه؟ مليون. 2 ايه؟ مليون. طب هنا 5468 لاقرب 100، فين الاقرب؟ الاربعه اهي 100 قدامها رقمين يبقى احط صفرين، السته كريمه يبقى هتخليها 5. تمام؟ والخمسه اللي بعديها دي تنزل زي ما ايه؟ 5500. مالناش دعوه بالارقام اللي بعد منها، يبقى 5500. 500. تمام كده؟ تمام.